مستر كتكوت عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. احنا النهارده هنعمل حته مقلب بقى في احمد نار، هيطلع منا فوخه. وانا مشترك معاها في الجريمه. يلا بينا تعالى عشان ناخد العناصر اللي هنعمل بيها المقلب. وهنا بقى نزلت عشان اجيب العنصر الاساسي اللي هنعمل بيه المقلب، بس انا خايفه والله ومتوتره، ده انا حاسه الموضوع ده مش هيعدي على خير. ربنا يستر بقى، ربنا يستر من اللي جاي. تعالوا معانا عشان تشوفوا. احنا بقى داخلين واحده واحده، مش عايزين نعمل صوت عشان ما يحسش بيه. تعالوا معايا. يلا عبد الله، انا اتاكدت ان هو نايم بس من غير صوت. هفتح البلكونه واحده واحده عشان ما يحسش بالنور. ادخل تعال. ده كده بيحب ينام في النور، مش هيزعله بحاجه. تعال عبد الله واحده واحده. يلا. طب هو ايده مقفوله، حط له فيها ازاي دي؟ افتحوها له، هو كده كده ما بيحسش. افتحوها له. ايوه كتري له الدقيق. ايده التانية عشان لو ايده ده ما جاتش على الايد التانية. والله فكرتك دي انت هتودينا في داهيه بفكرتك السوداء ده. انت صاحب الفكره، ماليش دعوه. احنا كده كده رايحين في داهية. يلا. حلا. انا ما بحسش. جربي تاني. ماله ده؟ ولا هو ميت ولا ايه؟ ماله ده؟ بيتنفس. ما بيصحاش ليه؟ ما بيصحاش ليه؟ خمر التيتا اللي انا لابساها دي. في ايه؟ انت كنت بتغرق ولا ايه؟ في ايه يا احمد مالك؟ في ايه اللي حصل؟ في ايه؟ ايه ده؟ ايه ده انت كنت بتعجن ولا ايه؟ معرفش، انا داخله صوت خضتك من بره. في ايه؟ مالك؟ ايه اللي حصل؟ ايه اللي بهدلك دي كده؟ كنت فين؟ دي ده جا منين ده؟ معرفش، انت كنت بتعجن ولا ايه؟ انت واقفه ليه؟ انا إيه ده؟ سم... انت بتصور ايه يلا؟ ما بصورش. انت بتعمل ايه؟ التليفون فاتح. ما بعملش حاجه. انا دخلت على صوتك وانت انت بتعملوا بتتخانق. بتصوروا ايه؟ انا دخلت على صوتك وانت بتتخانق. عملت صوت ايه؟ عملت صوت ايه؟ اللي انت عامله ده؟ ايه ده؟ انت بتصور سيب ايه؟ اختيار. سيب انت بتصور ايه؟ انت بتصور ايه يلا؟ انا كنت بس انت بتصور ايه؟ انت بتصور ايه اللي بتعملوه ده؟ بتعملوا ليه؟ ولا بتصحوني من النوم ليه؟ صحوني ليه من النوم؟ سيبه يا احمد، سيب الولا يا احمد. سيب الولا يا احمد. صحوني ليه من النوم؟ انا جبت ايدك يا عم، بتعملوه ده؟ صحوني من النوم ليه؟ صحوني من النوم ليه؟ ليه يا عم ليه؟ ايش يا شكلك حلو بالدقيق، ما شاء الله عليك. وده هزار يعني؟ الفيلم الكاميرا دي